and only Skinny. حناخد حدا اسمه ميدو لورد. Hello everybody Lotion. Hi. Hi, how are you? I'm fine. What about you? I'm fine. You speak English? Yeah, شوي. So I can't speak English. So my so you can't prata arabiska så mycket. Så jag är svensk, du vet, alltså jag är född här. Alltså kan du أما prata kan du svenska? välja ett språk tack? عربي، سويدي، Nej, alltså, jag إنجليزي، kan شي. inte arabiska, så jag kommer prata med dig svenska för att alltså, jag har född i Sverige, du vet. Så jag kommer försöka att jag pratar arabiska. Okej. Okej. Men jag kan säga att du är arab, hallå. Nej, alltså du ser ut. Ja, men, okej, men säg någonting. Ja, vad tänkte du säga? مرحبا، انا عم بتعلم احكي عربي، فاليوم انه حاولت انه انا هلا ما بقعد بالهاشتاج هاد. ف alltså jag vet inte vad ska jag säga. انا انه هيك بتشوف stress، يعني توتر، انه عم بحاول احكي انه عربي انه اول مره. طيب. ف هيك انه حبيت يكون عندي دافع احكي عربي. تحكي عربي، okay. Okay، فاليوم هيك حابب انه هلا بحياة امك هلا عطيتيني جو انه انا على اساس أنا تاركتك، أنا تاركتك عم حاول أشوف لوين ناوي توصل، بس شو مشان إنه بتحكي سويدي؟ هو انا ساكن ساكن بايطاليا، ثواني، ساكن بايطاليا، بس تعلمت انه سويدي عن طريق ال Google Translate. Italiano, sì? Ja, come si fa per favore? Come... Bene, e tu? ما في ايطالي. أنت بتحكي إيطالي وأنت شو بتحكي؟ انا Türkçe biliyor musun? Yani Seni biliyorum. seviyorum, biliyor musun? Dedik aşkım, nereye gidiyor şimdi? تشكر ederim. شو بتحكي أنت، شو بتحكي؟ انا اسمي، احزري شو اسمي، اسمي mix language، يعني من وين ما تضربيني دز بحكي لك لغه. ما بضربك بس تحكي لغة. أنت إيه والله. مثلي، أنا كل عرق بدمي من دولة، ليك العرق اللي هون هاد إيطالي. الله عليك، اشعر بدني يا اطلس. شو؟ بس عن أطلس، جد شو بتعرفي بتحكي؟ أطلس. هلا اللغات اللي بحكي اكثر شيء انه عربي، انا اول شيء انه انا سوري وعربي، بحكي عربي وبحكي سويدي لانه انا عايش بالسويد بستوكهولم. Okay, nice. وغيره؟ بحكي تركي، بحكي فرنسي. Tu parles français, comment ça va? Je t'aime. ما بعرف. الله عليك، دمرتي اللغة الفرنسية، أنا رايح أضل سماع شو حزين. Oui, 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 oui. Oui. نورا باسكال. Comment t'appelles? نارين. إيه، tu m'appelles نارين. لا أنا مالي صح، عندي عرق فرنسي بس ما كتير بستخدمه. وقت كان يتمشى بشارع باريس هي بالنزلة عند دوار برج إيفل. أنت؟ أنت واو، أشعر بدني بصراحة. اسمعي. شايف شايف. هلا أنا أنت ما بتعرفيني مو؟ لا والله، بس كثير حابة أتعرف عليك. أنا عندي قناة على اليوتيوب فيها تقريبا حوالي رح وصل قريبا قريبا، رح آخذ درع الذهبي، عندي 999 كذبة، ما عندي شيء يستر اختك والله فقي، ما معي انكو يا زلمه، معك. ليك انت please ما تدوخني، بترجاك. لا تعبت انا خلص. ال comment كله تعب، ال comment كله تعب. هلا انت، هلا انا بس احكي لك عني، انا بحكي بصوت بنات، بعمل بحكي بصوت بنت، بعمل مقالب مع العالم باليوناو. طيب. باليوناو، فانه بحكي بصوت بنت احيانا وال comment كله تعب. هو انت مشان هيك بيقولوا تعبان؟ لا شو دخلني انا بتعبان؟ هلا عملوني كلهم مني. لا لا مو مني، لا بس انت قبل ما تدخل من اول ما فتحه بس في ناس عم تقول لي تعبان تعبان، بس ما فهمت. تعبان ايش؟ شو انا دخلني؟ انا تعبتهم؟ فكرت منك ما بعرف. والله حياة امي. اسمعي هلا، فانا انا بعمل انه بعمل مقالب، بحكي بصوت بنت كمان، عرفتي شو؟ عندي انا حتى كمان عندي طبقة صوت غناء حلوة كثير، انه بغني كمان، يعني متعود معدد المواهب. طيب هات فرجيني ايه ايه please. Okay، اول شيء رح اسمعك غنية ولا اسمعك صوت البنت؟ صوت البنت. Okay. يسعد لي كافة اوقاتكم، مرحبا كلياتكم، انا اسمي ليليان من الشام، وحياة الله كثير متضايقة لانه اول ما طلعت شبه كثير مصدومة عم تطلعي فيني. هات انت؟ ايه وحياة الله هذا انا، وحياة الله انا اسمي ليليان، وكثير كثير متضايقة لانه صار لي 3 ساعات مع الاجازة وهلا لعطتيني وحياة الله ويمان. اوريال قلبي وحياة الله كثير كثير تضايقت هلا، ورح احكي لك هلا بصوتي قدامك مشان تصدقيني انه هذا انا. أنا وحياة الله هيك كثير كثير مبسوطة انه طلعت معك. على فكرة بعمل مقالب احيانا مع بطلع بعمل مقالب احيانا مع العالم، فانه اخر شيء بحب واخر شيء يعني بنخرفن، اخر شيء بنطلع فيه بنقول له انه هذا شب، بتفاجئوا يعني كثير عالم بتفاجئوا انه هيك، عرفتي شو؟ بس هالصوت بتقدر تعمله ولا غير اصوات؟ بحكي لك حلبي. يلا هات. يسعد لي كافة اوقاتكم اخواتي، والله العظيم قلبي عم فقفق فقفه وموت ما طلعت معك على الجيس، والله العظيم قلبي صار مثل البرشونة ما عم فرمت. طلعت لك مع سربيس هنا مع وتش صلاة جيبري، قام طلع لي عجي وتش وتش الجردون، والله العظيم قلبي صار يهبط هبطه، كان جو حرايه، اكلت لك 4 نبيلات مع تسلوره، والله العظيم لدلك قوي هوية ما بكون قوي ما تغمزوا في عينيهم، قوي وقالوا ما طلعوني مع نارين، قوي طلعوني ولع عينيهم، ليه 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 يا برتونة البرتونة، قوي يا حامضة لفانة، قوي هو قالوا لي ما النجار هون ما بيعمل اخبار، قوي يعمل اخبار وفتحنا دكانه، ليش قوي يا سنجاس، قوي يا قبل الماس، قوية والله العظيم يا مان النجار، والله العظيم بنحط على الراس، احلى 500 معطر مكوية مطلع من جبل قلابيه لعيون نارين الكردية. على فكرة انا بغني كثير صوتي حلو، انت ما حضر، انا على فكرة عن جد بغني، بعمل حفلات احيانا بستوكهولم، انه حفلات كبيرة كثير مليان عالم فيها. عن جد؟ طيب ها سمعني شوف شو بتغني. اذا ما عجبتك الغنية تقولي لي بدل. okay بقول لك بدل، تمام. بقلب فورا، تمام؟ تمام. بتعرفي غنية ما بعرف كيف لحظة بتعمل هيك؟ يارا ايه؟ اي هلا رح غني لك احلى منها، انا يارا وقت سمعتني لحد الان مو معروف وينها، يمكن مختفية من اليوتيوب. بيكون انتحرت. يلا. لا مو انتحرت، صوتي اجمل من صوتها. يلا هات لشوف. يلا شوفي. يا تعبت. naken. ميديا ماركت حصريا وبس على انغامي. راديو سكريم never ask, just listen. حصري وبس. عم يقطش، عم يقطع الخط. عم يقطش؟ ايه تمام. اهداء حصري وبس، نارين بيوتي حصريا على انغامي. ما بعرف كيف بلحظة بتعمل هيك، تاخدني ليك وبموت عليك، ما بعرف شو اللي عم ياخدني ليك، ريحة رجليك وبموت عليك، خناتي أهلي بالأمان، صرت بزمان. غير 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 قلت غير خلص وزني وزني. Yo, listen to me. Yeah, everybody listen to me. Just listen. Narine Beauty. MC. ايه ايه. بالبداية السلام عليكم أيها الشباب، كل واحد يفوت عبسه ويسكر وراه الباب. هلا بيجي ال moderator ببندكم يا شباب، غنوا معي أنا أجحش واحد بالراب. يلا listen to me. يلا يلا. yo yo. شوف stress. خلص شمست. فظيع. لا شو مشان؟ أعمل لك مشهد رومانسي؟ okay. مشهد رومانسي وبس من عنا. أنا سكر بعد شوي إيناس. بس قلي عن شو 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 القصة يعني الرومانسي شو عم شو؟ في صوت فظيع. يحيى ولميس. okay شو حتعمل؟ مشهد يحيى ولميس. يلا تمام. okay؟ تمام. okay يلا. وشوفي الرومانسية من هون. يلا. صوت عالي، صوت عالي بطيء. شوي ايه شوي بطيء. يا man ليه تعبان؟ ليه تعبانين انتو؟ شو بكون؟ يحيى أنا ما فيني أعيش من دونك طول المسلسل، طبقت كل البنات يا يحيى. بترجاك حس فيني. الله يوفقك ارجع لي. شلون بدي اعمل؟ ال comment كله تعبان، ال comment كله تعبان. لك مو منك، لك مو منك، مو منك، في قصة. بعرف مو مني، في شيء غريب ما بعرف، كله عم يعمل تعبان، يا اما في حدا عامل share وكاتب قولوا تعبان. لا في قبل وقت ما كان security كان على ال guest كله قاعد تعبان تعبان، في حدا عامل share وكاتب تعبان، في ال comment كله هلا كان مش تعبان. هو لك في قصة، في قصة صايرة من تعبان. أنا وقت اللي فتحت كان عم يقولوا إنه تعبان، بس مو هالقد، مو هيك. لا هلا تعبان، يمكن إنه أنا تعبان ولا كله زعلان عني وتعبانين، أما فجأة إنه الحزب التعبانين ما بعرف، أما يمكن طالع عيلة جديدة إنه تعبان، أو قصده يمكن تعبان أو حية، يمكن تعبان ممكن، يعني ممكن، حية. ممكن. فعم يخافوا من comment تاع حية، إنه تعبان حية اهربوا.